السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شنو هو ليكيليبر شيميك؟ دونك ليكيليبر كلشي كيعرف المعنى ديالو، هو التوازن. وباش نعطيو مثال شنو كنقصدو بكلمة توازن ولا ايكيليبر، هو هاد المسطرة اللي كتشوفوها دابا هنا. دونك هاد المسطرة هادي في حالة توازن، ولكن التوازن ماشي كيميائي، سني با ان ايكيليبر شيميك مي سي ان ايكيليبر فيزيك. لاحظوا الا تقلت على كوتي droite كتنحاز لهاد الجهه، دونك ليكيليبر سو ديبلاس فيغ لا droite. الا تقلت عاوتاني على المسطره من الجهه الاخرى ليكيليبر سو ديبلاس فيغ لا غوش. دونك حنا الهدف ديالنا ماشي هو ندرسو ليكيليبر فيزيك، مي هو ندرسو ليكيليبر شيميك. وباش نفهمو مزيان شنو تنقصدو بان ايكيليبر شيميك غادي نعطي واحد المثال. مثلا كنشدو لو الماء خلطوه مع لو تي، يعني لا بودر ديال لو تي، وكنلقاو اتاي، كنصاوبو اتاي. الوغ في هاد الحالة هادي هذا سي ان ايكيليبر كي سابيل شيميك. علاش شيميك؟ لانه كاينه اون رياكسيون entre les molécules de T et la molécule les molécules de H2O. دونك هادو كيتسماو في لا شيمي لي رياكتيف، هادو كيتسماو بلي برودوي. دونك انا هاد ليكيليبر شيميك كما كتلاحظوا في حاله توازن، يعني بمعنى كاين احتمال ما توقعش اون رياكسيون بالتالي يبقى لو مع لو تي، وكاين احتمال انه توقع اون رياكسيون وتكون اتاي، وكاين احتمال بانه واحد النسبه تحول لاتاي وواحد النسبه تبقى الماء والزغاريت. الوغ تخيلوا شديت كاس ديال الماء وخويت عليه اتاي، واش غادي يعطيني اتاي؟ نو. دونك الفو خاصني ضروري نشعل العافيه باش توقع لا رياكسيون. دونك هنا كنستنتجو انه كاين دي بارامتر ولا دي فاريابل اللي كيأثروا على هاد لي زيكيليبر. دونك الا رفعت لا تمبيراتور غادي نمشي فيغ لو سونس ديال لا فورماسيون ديال لو تي. دونك هنا كنقولوا ان ليكيليبر كيديبلاصا في لو سونس ام. الا خفضت لا تمبيراتور غادي يبقى ليا الماء بوحدو واتاي بوحدو، با د رياكسيون. الوغ هذا كان فقط واحد المثال اللي غادي نحاول ناخذ به لاتونسيون ديالكم باش ندخلو لي ديفينيسيون اي لي جينيراليتي. دونك كما قريتو ديجا في الموديول ديال الترموشيمي، قريتو انه كاينين دي فاريابل، واحد المتغيرات كيتسموا لي فاريابل ديتا، يعني كي ديبون دو ليتا دو لا ماتيير. الوغ هاد لي فاريابل هادو كاين فيهم جوج الانواع، كاين variable intensive et des variables extensives. Quelle est la différence entre un variable intensif et extensif? Donc intensif احسن مثال باش نفهموا شنو هما هاد الفاريابل انتونسيف. تخيلوا معايا شدينا جوج كيسان ديال الماء، كل كاس درجة الحرارة ديالو 25 دوغري، خلطناهم ودرناهم في كاس كبير. الوغ شحال كتساوي لا طومبيراتور توتال؟ غنديرو 25 بلس 25 تعطينا 50 دوغري. الا كان هادشي صحيح فهذا كيعني انه شد ديك البوطه اللي عندك باش كطيب وسير لوحها بلا ما تحتاج تسخن الماء. يكفي انك تخلط جوج كيسان درجه الحراره الطبيعيه ديالهم هي 25 وانت لقيتي 50، ما قنعتكش 50 درجه، شد جوج سطوله ديال 50 درجه وخويهم في السطل كبير، وانت طلعتي درجه الحراره ل 100 درجه، وانت اخترعتي لنا مصدر جديد من مصادر الطاقه. بالتالي هنا كنستنتجو ان ما يمكنش لا طومبيراتور نزيدوها، يعني غير قابله للاضافه. دونك هنا كنقولوا ان لا طومبيراتور، دونك l'exemple le plus connu les variables intensives voient la température. La température T est un variable intensif. Pourquoi? Car elle est ما يمكنش نزيد T1 ونزيد عليها T2 ونلقى T total، ما خداماش هاد المعادله هادي. دونك هاد عدم القابليه للاضافه هو اللي كنسميوهم بدي فاريابل نون اديتيف. Un autre exemple ديال les variables qui sont non additives يعني qui sont intensifs هو la pression.
Donc, mais يمكنش نجمع P1 plus P2 ونلقى P total. C'est impossible. Donc, la pression et la température, ce sont deux variables qui sont intensives. Donc, شنو تنقصدو بintensive؟ هنا غادي نخرجو la définition ديالنا ديال les variables intensives. Ce sont des variables qui ne dépendent pas, donc, qui ne dépendent pas de la quantité de matière. دونك لاحظنا ان فاش خلطنا جوج الكميات ديال الماء رغم ان الفوليوم V1 V2 عطانا الفوليوم V توتال مثلا الا كان يطرو نسيطرو هنا ونسيطرو هنا غادي نلقاو هنا يطرو دونك الفوليوم est un variable additif رغم ان لا كونتيتي د ماتيير تزادت الا ان لا تمبيراتور ما تغيراتش دونك في هذه الحاله كنقولوا ان لا تمبيراتور est un variable intensif qui ne dépend pas de la quantité de la matière. العكس ديال définition ديال الفاريابل انتونسيف هي اكستونسيف دونك اكستونسيف نرجعوا نيت المثال الا خدينا فوليوم V1 شدينا يترو وزدنا عليه يترو دونك غنلقاو V total 1 litre plus 1 litre est égal 2 litres donc c'est un variable qui est additif. Donc tous les variables qui sont additives ce sont automatiquement des variables qui sont extensives. Alors donc le volume c'est un variable extensive, la masse également donc M1 plus M2 kilo مع kilo غادي تعطينا 2 kilo donc la masse totale. Voilà donc بجوجهم donc le volume et la masse ce sont deux variables extensives. Donc شنو كنقصدو extensive غادي نخرجوا la définition donc هذه 1 عرفنا شنو كنقصدو بالانتونسيف وغندوزو نعرفو شنو هو لو extensif. Donc des variables extensives ce sont automatiquement des variables qui dépendent de la quantité de la matière. مرتبطين بالكمية ديال المادة. Voilà, donc automatiquement ce sont des variables qui sont additives يعني قابلين للإضافة يطرو مع يطرو كيعطيني 2 كيلو مع كيلو كتعطيني 2. Par contre هنايا ce sont des variables qui sont non additives. Voilà. Donc هادشي en ce qui concerne les variables intensives مع extensives. D'abord غادي نعطيكم واحد لو بوتي اكزرسيس دونك غتحاولوا تفكروا مثلا لا كونسونطراسيون سي واش غنديروها في الاكستنسيف ولا في الانتونسيف. باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا تخيلوا معايا جوج كيسان ديال هاد الشاي فيهم واحد التركيز ديال السكر مثلا 1 مول باغ لتر الكاس الاول الكاس الثاني 1 مول باغ لتر. الا شدينا هاد جوج كيسان اللي عندهم نفس التركيز ودرناهم في كاس كبير واش التركيز الكلي غادي يعطيني 2 مول باغ لتر؟ من الطريقه باش طرحت السؤال باين انه ما يمكنش حيت الا كانت صحيحه فهذا كيعني عاوتاني اننا غادي نشدو جوج كيسان ديال اتاي ونخويوهم في براد وحنا حليناهم ولا كيعني ان ملي غادي نخويو كيسان ديال اتاي من البراد فالحلاوه غادي تنقص لانها كتفرق لا. دونك لا كونسونطراسيون سي اون كونستانت دونك سي ان فاريابل اللي هو نون اديتيف يعني ما يمكنش نشد سي 1 زائد سي 2 ونلقى سي توتال وبالتالي لا كونسونطراسيون c'est un variable qui est donc la concentration est un variable qui est non additif donc c'est un variable qui est intensive. وإلا بغينا نزيدو نتعمقو مزيان في la concentration شحال كتساوي c'est un nombre واحد العدد divisé par un volume donc هاد le rapport n c'est un variable donc كنقدر نقول ان 1 مول زائد 1 مول كتعطيني le nombre de mol total donc 1 mol plus 1 mol est égal 2 mol. يعني automatiquement le n c'est un variable اللي هو extensif c'est-à-dire qu'il dépend de la quantité de la matière. V déjà هضرنا عليها ما نعاودش نهضر عليها حتى هي variable extensive. Donc un rapport entre deux variables qui sont extensives كيعطيني un variable qui est intensif. Voilà donc la concentration est un variable intensive et ainsi de suite. La masse volumique rho الكتلة الحجمية كتساوي la masse divisée par le volume donc هادو بجوجهم تاهما extensive mais le rapport ديالهم il est intensive. وإلا ما تيقشوش هاد الهضرة خدو جوج كيسان ديال الماء الكتلة la masse volumique ديالو هي 1 غرام في سنتيمتر كوب دونك ايوا شدو جوج كيسان ورفعوا لنا الكتلة الحجمية للماء دونك توجور لي رابور ce sont des حيت الا تزادت لا ماس كيتزاد لو فوليوم دونك اوتوماتيكمون لا ماس فوليميك كتبقى كونستانت. دونك الا سولنا البروف
على لا masse volumique غادي نقولوا انها c'est un variable اللي هو intensif qui ne dépend pas de la quantité de la matière. Voilà. Alors d'abord غادي ندوزو نشرحوا شنو هو le titre ou bien la fraction molaire. Donc شنو كنقصدوا بلا fraction molaire؟ تخيلوا معايا واحد البالونه نفخناها. دونك فاش نفخوها غادي يكون واحد الخليط ديال CO2 مع O2 دونك ثنائي اكسيد الكربون ثنائي لو ديوكسيجين غادي يكون ايضا لازوت يكون اتسيتيرا الH2O. دونك كنلاحظوا ان هاد النفاخ هادي فيها 4 تيب ديال لي غاز. دونك الا قلت لكم حددوا لي النسبه المئويه ديال كل غاز فراه غادي تقولوا لي اكيد ان البورسونتاج مثلا النسبه المئويه ديال CO2 هي الكميه ديال CO2 نسميوها XCO2 على نسميوها لو نومبر ديال CO2 على لو نومبر توتال فوا 100. دونك هذه هي الطريقه باش كيتحسب لو بورسونتاج. Alors c'est la même chose pour la fraction molaire. Fraction كنقصدو يعني بسطو مقام عندنا. Donc la fraction molaire بحال قلتو واحد النسبة مولية. d'accord يعني لو نومبر دو مول ديال ليشانتيون اي. دونك هنا عندنا 4 échantillons يقدر يكون CO2 O2 N2 H2O على لو نومبر دو مول توتال. d'accord alors نعطيو اكزومبل انطلاقا من هاد النفاخة هادي. مثلا بغينا نحسبوا لا فراكسيون مولار ديال لو غاز CO2. دونك شنو غنديرو لو نومبر دو مول ني لا كونتيتي دو ماتيير دو CO2 ديفيزي بار لو نومبر دو مول توتال. شنو هو لو نومبر دو مول توتال؟ دونك XCO2 تيغال لو نومبر دو مول دو CO2 على لو نومبر دو مول دو CO2 زائد لو نومبر دو مول دو O2 زائد N2 زائد N de H2O. Donc, هذا هو le nombre de moles total. Donc, on peut démontrer également que la somme كما مجموع النسب المئوية تساوي toujours 100%. فحتى مجموع هاد la fraction molaire la somme ديال les xi toujours est égale à 1. نقدروا نديروا لها une démonstration. Donc, la somme ديال les xi في الحالة ديالنا هو XCO2 plus XO2 plus XN2 plus XH2O. Donc كل واحد فيهم فما هو إلا لو نومبر دو مول دو CO2 على لو نومبر دو مول دونك على لو نومبر دو مول توتال plus NO2 على لو نومبر دو مول توتال plus NN2 على لو نومبر دو مول توتال et ainsi de suite. alors ملي غادي نجمعو لا سوم غادي نلاحظو أنه N توتال على N توتال اللي كتساوي لينا 1. donc toujours la somme ديال les fractions molaires تساوي 1. دابا ندوزو la concentration molaire ou bien la molarité. donc شنو كنقصدو concentration molaire العربية كيتسمى التركيز المولي. دابا نساو عليا السميات. there is a huge difference between knowing something and knowing the name of something. كاين فرق كبير ما بين نعرف السميه ونعرف المعنى ديال السميه. دابا اجي ننسى داكشي اللي قريتي شحال هادي واجي تعرف شنو كيعني التركيز. عندك جوج كيسان مثلا هاد الحبيبات الحمر اللي درت هنا نقولوا حبيبات ديال السكر. داكوغ دونك هنا غادي نحسبوا التركيز في واحد الحجم معين. التركيز العدد ديال الذرات ديال السكر ولا ديال جزيئات السكر في واحد المحلول مائي. الوغ دونك هنا لاحظ معايا. دونك مثلا خدينا في هذا الفوليوم كيساوي 0.5 لتر. لا ميم شوز ايسي ناخدو نفس الفوليوم يعني نفس الحجم توجور لو فوليوم تيغال 0.5 لتر. هنا ندير جوج مثلا ولا 4. دونك شنو كنلاحظ ان عندي واحد العدد في حجم معين. دونك هادشي علاش كنديرو توجور سي سي ان نومبر ان اللي كنسميو لو نومبر دو مول لا كونتيتي دو ماتيير ديفيزي بار لو فوليوم. دونك سي في الحاله ديالنا كيساوي 6
مقسومة على 0.5 حيتاش عندي 6 مول، 6 ديال الحبات. وفي الحالة الثانية عندي سي كيساوي دونك ديريكتومون نطبق 4 على 0.5. دونك في هاد الحالة هادي غنلقى 6 على 0.5، يعني الا كانت عندي 6 ديال الحبات في نص لترو، فشحال في لترو غادي تكون اوتوماتيكمون غتكون 12. دونك التركيز كيساوي 12 المول باغ لتر في هاد الحالة. وفي الحالة الثانية الا كانت عندي في نص لترو 4، فهذا كيعني ان في لترو غتكون 8. دونك سي ايت ايغال كومبيان؟ ايت ايغال 8 مول باغ لتر. دونك كنقولوا ان التركيز ديال هاد الكاس كبر من هاد الكاس، بما او بتعبير اخر هاد الكاس حلو، داكوغ، وهذا مسوس. دونك ملي كتمشي عند مول القهوه كتقول له عطيني واحد القهوه قاصحه الله يخليك. شنو كتقصد بقاصحه؟ يعني لا كونتيتي ديال القهوه كتكون كبيره بزاف، صافي. وملي كتقول له قهوه خفيفه ما تكونش قاصحه، بمعنى ان لا كونتيتي ديال الماء كتكون كثيره في القهوه، داكوغ. دونك هذا بكل اختصار هو التركيز. مي حاس بيك مازال مديرونجي شنو هو هاد مول الحانوت، مول جافيل. شنو هو هذا المول هذا؟ دونك ان مول اسيدي هو سي ان نومبر، عرفناه نومبر، ولكن نومبر ديالاش هو؟ سي ان نومبر ديال ملي نشدو مثلا ملي نشدو ماشي مثلا 12 غرام ديال الكربون 12 ونحسبوا العدد ديال الجزيء ديال الذرات الكربون اللي كاينين، كنلقاو واحد العدد اللي كبير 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 بزاف، اللي كيساوي 1,23 fois 10 à la puissance 23. دونك كيساوي 6,23 fois 10 à la puissance 23، يعني واحد العدد اللي هو كبير. وبما انه كبير بزاف، الكبير والله، بما ان هذا العدد هذا كبير بزاف، بلاص ما نبقى انا نجي نقول لك نضرب ديما في 6.23 في 10 أس 23. الوغ شنو اللي شيميست اتفقوا بيناتهم على اساس انهم غادي يديروا غادي يعوضوا هذا العدد هذا بمول، صافي. دونك اتفقوا على انهم يختصروا هذا لو نومبر دافوكادرو ولا هاد الثابته ديال افوكادرو، يختزلوها في مول بلاصه ما يبقاو يقولوا كل مره. دونك مول تو سامبلومون ملي تسمعها باش تقدر تخيلها هو 6.023 في 10 أس 23، داكوغ. شنو؟ اتوم، تقدر تكون موليكول، تقدر تكون الكترون، ايتترا. دونك هذا هو لو مول. بيان، رانا دابا نشوفوا واحد النوع اخر من التركيز اللي هو لا كونسونطراسيون ماسيك. دونك كاين التركيز المولي، يعني il dépend ديال لو نومبر دو مول، وكاين التركيز عاوتاني الكتلي، يعني هذا مرتبط غير بالكتله. يعني الا كان التركيز المولي هو سي يساوي ان سور في، فان التركيز الكتلي نسميوه سي بريم. دونك سي بريم كتساوي لا ماس، سي اون ماس ديفيزي بار ان volume, ça marche. Alors donc voilà, donc هذا هو لا كونسونطراسيون ماسيك. بلاصه ما نخدموا بلو نومبر دو مول ولينا كنخدموا بلا ماس. الوغ دابا سكي نوز انتريس حنايا هو لا ريلاسيون، شنو هي العلاقه ما بين التركيز لا كونسونطراسيون ماسيك و لا كونسونطراسيون مولير. دونك اون كنا كنعرفوا ان لو نومبر دو مول كيساوي بوتي ام sur grand M, ça marche. alors علاش كنقلب هنا؟ كنقلب على M. donc M est égal N fois grand M. alors C prime وغنعوض M بلا فالور اللي لقيت هنايا هي N fois M sur V. ولاحظوا معايا N sur V شنو هي؟ ما هي الا التركيز المولي، لا concentration molaire. alors C prime est égal C fois M, وهذه هي la relation qui existe entre la concentration massique et la concentration molaire. دابا الا كنتي جالس في قهوة، يلا نضربو نضيت شي واحد كافي نورمال سخونة. دونك سخونة، دونك لا طومبيراتور ديالها نقولو مرتفعة، وباش نقربوها مزيان نقولو مثلا لا طومبيراتور ديالها نقولو 50 دوغري. الوغ مع الوقت شنو تيطرى لهاد لا طومبيراتور؟ دونك في الاول دونك مثلا ما خديتي نورمال، لا مشيتي للبوفيت خديتي كافي نورمال مع 10، غادي دوز نص ساعه
غادي نلقاو ان لا طومبيراتور انخفضت، مثلا هبطات حتى ل 25 في غضون الساعة، نقولو هبطات حتى ل 30 دوغري، دونك مع 10:30. الوغ لا طومبيراتور غادا وكتنقص ا ان سيغتان مومون كتولي كونستانت. شنو كنقصدو بكونستانت؟ بمعنى ما كتنقص ما تزيد. دونك في هاد الحالة هادي كنقولو ان الكاس ديال القهوة الي اون ايكيليبر تيرمو، جايه من لا طومبيراتور ديناميك، سيتادير من الموفمون ديال لا ماتيير. الوغ في الاول غتكون القهوه كتبخر، يعني كتشونجي لا ماتيير افيك لو ميليو اكستيريور، مي ان سيغتان مومون ملي غتولي لا طومبيراتور كونستانت صافي غادي يولي حتى لو فوليوم كونستانت، بمعنى ما غادي السيستيم ما غاديش يبقى يشونجي la température voilà la matière avec le milieu extérieur. Donc في الحالة كنقولوا أن système ديالنا il est en équilibre. Donc c'est pour cette raison on va définir un système, on va définir l'équilibre thermodynamique. Donc c'est quoi un équilibre thermodynamique? C'est les propriétés intensives. Par exemple la température, c'est un variable intensif, il est indépendant du temps, بمعنى أن le temps passe، الزمن تيدوز، الزمن يمر والحرارة تبقى ثابتة. أو بتعبير آخر نقولوا مثلا هذه هي لا طومبيراتور وهذا هو لو طون. دونك ما حد الزمن تيدوز لا طومبيراتور كتنقص، ان سيغتان مومون كتولي كونستانت، بمعنى ما مسوقاش للزمن. دونك في هذه الحالة لورسك لا طومبيراتور كتولي كونستانت كنقولوا أن les propriétés intensives ne dépendent pas du temps، يعني ما متعلقينش بالزمن، الزمن تيتغير وهما تيبقاو ثابتين. الوغ كنقولوا ان لو سيستيم ديالنا الي اون ايكيليبر. هذا الشرط الاول لي فاريابل انتونسيف ما يكونوش مرتبطين بالزمن. الشرط الثاني هو لورسك لو سيستيم دونك لو سيستيم ديالنا نيشونج ما كيغير لا طومبيراتور، دونك نيشونج ني de matière ou de chaleur avec le milieu extérieur. Donc avec le milieu M extérieur الوسط الخارجي. فوالا دونك هذه هي الحالة فاش كنقولوا ان السيستيم راه لي اون ايكيليبر. دونك دابا ندوزو نشرحو شنو كنقصدو بلا فاز. دونك بلا فاز دونك كيما ديجا كنت شرحت في ان موديل سميتو دياغرام دو فاز، ان الطلبه كيخلطوا ما بين لا فاز وما بين ليطا وهما راه تو طافي ديفيرون. دونك شنو تنقصدوا بلا فاز؟ خدينا كاس ديال الماء درنا فوق منه الزيت، ملي تنخلطوا الماء مع الزيت كطلع الفوق لان الكثافه ديالها منخفضه بالمقارنه مع الماء. دونك في هذه الحاله كنقولوا ان الماء c'est un phase نسميوه phase 1 وان الزيت phase 2. دونك هنا عندي جوج ديال لي فاز، ولكن الا سولتكم شنو هي ليطا د لا ماتيير، بجوجهم ليكيد ولكن كل واحد فيهم كيعطينا فاز سا مارش. دونك لي ليكيد فيهم جوج الحالات، كاين لي ليكيد ميسيبل وكاين لي ليكيد نون ميسيبل. بحال هاد الحاله هادي كنقولوا ان لو الويل سون نون ميسيبل. شنو كنقصدوا بنون ميسيبل؟ يعني غير قابلين للتمازج، سون نون ميسيبل، ولا بتعبير اخر ايتيروجين، خليط غير متجانس. داكوغ ايتيروجين باردون نعاود نكتبها مزيان، ايتيروجين هذا كيتسمى ان ايكيليبر ايتيروجين باغ اكزومبل ما بين الماء والزيت. النوع الثاني في لي زيكيليبر كيتسمى دونك ليكيليبر هوموجين. شنو كنقصدوا بان ايكيليبر هوموجين؟ مثلا الا شدينا الحليب، دونك الا شدينا الماء وزدنا عليه لو لي الحليب، ففي هذه الحاله غادي نلقاو كاس بيض. يعني واخا صحاب الحليب فاش كيبغيو يغشوا كيزيدوا ليه الماء، دونك فاش كنزيدوا الماء للحليب كنلقاو انه عندنا واحد نوع واحد، يعني ما كاينش شي خط فاصل كما كيبان داك الخط الفاصل ما بين الماء والزيت. دونك في هذه الحاله كنقولوا ان الحليب مع الماء كيعطيونا ان سول ولا اون سول فاز. داكوغ دونك في هذه الحاله جوج ديال لي ليكيد عطاونا فاز واحد، هنايا جوج ديال لي ليكيد عطاونا
جوج ديال لي فاز. دونك ردوا البال لهاد المساله هادي. بقى لنا سيدي لي سوليد. دونك لي سوليد في البروغرام ديال لا رياكتيفيتي شيميك كنقولوا انه عندي مثلا 10 ديال لي سوليد، فهذا كيعني ان عندي 10 ديال لي فاز. علاش؟ لان لي سوليد ما كيتخالطوش ما بيناتهم. دونك الا شديت مثلا الذهب والحديد ما غاديش يتمازجوا، ما غاديش توقع بيناتهم اون رياكسيون. دونك الذهب فاز بوحدو والحديد فاز بوحدو اكسيتيرا. هادشي باش نفرقوا ما بين، باش نتعلموا نفرقوا ما بين لا فاز و ليطا دو لا ماتيير. دونك نعطيو دي زيكزامبل بدي رياكسيون شيميك. عندنا سيدي التفاعل المشهور لو ديازوت ملي كنزيدو ليه 3 ديال الهيدروجين ا ليطا غاز كيعطيونا 2NH3 ا ليطا غاز. دونك كنلاحظوا ان هادشي كلهم سو سون دي غاز. وعقلوا معايا على هاد القاعده هذه، قاعده مهمه. تو لي غاز sont miscibles entre eux. كاع لي غاز قابلين للتمازج. مثلا لاصال اللي راك جالس فيها دابا، ولا البيبليوتيك، ولا الشومبر ديالك، فيها بزاف ديال لي غاز O2 CO2 N2 وبعض الغازات لا داعي لذكرها. دونك في هذه الحاله هذه كنقولوا ان كاع لي غاز كيشكلوا لينا فاز واحد. دونك شحال من ايطاد لا ماتيير عندي هنايا؟ وحده. شحال من فاز عندي؟ واحد. داكوغ. دونك لو نومبر دو فاز كنرمزوا ليه في تيغال ا. نعطيو مثال. دونك هذا il s'agit d'un équilibre homogène. النوع الثاني ديال لي زيكيليبر اللي هو ليكيليبر and excuse my writing hétérogène. سمحوا لي على هاد الكتابه هادي، راه حيت دابا التركيز ديالي كله على كيفاش نوصل لانفورماسيون. دونك الكتابه ما عنديش انا الخاطر باش نبدا نزوق الكتابه ولا نقول لكم خطي زوين. دونك ايكيليبر هيتيروجين، وملي كتكون عندك مثلا CaCO3 سوليد كتوقع عليه لا ديكومبوزيسيون، بمعنى كينشاطر CaO سوليد وكيديجاجي لينا لو CO2 ا ليطا غاز. دونك هنايا شحال عندي من سوليد؟ جوج. شحال عندي من غاز؟ واحد. دونك لو نومبر دو فاز ايغال في تيغال 3. علاش؟ لان السوليد مع السوليد سون نون ميسيبل. سا مارش. دونك سوليد كيعطيني فاز بوحدو، السوليد الثاني كيعطيني الفاز الثاني، والغاز كيعطيني لا فاز نيميرو 3. دونك هنا عندي في تيغال 3 سيتادير كيل يا 3 فاز. دابا غادي ندوزو نشرحو واحد نقطة مهمة اللي هي سكون ابل لو كويفيسيون دو ديسوسياسيون. دونك شنو تنقصدو بهاد لو coefficient de dissociation qu'on va passer maintenant à expliquer le coefficient de dissociation. دونك شنو تنقصدو بالكويفيسيون دو ديسوسياسيون؟ مثلا الا كانت عندك واحد الA تحول ل B بلس C، ولا خلينا من هاد الA والB والصداع والتخربيق. شنو هي A شنو هي B؟ اجينا نيت نسامبوليزيو بكرات. عندي سيدي واحد التحول 4 الكرات بغيت نحولهم من اليسر لليمين. سا مارش. دونك هاد تي زيرو في لانستون زيرو مازال ما تحولوش، يعني كانت عندي زيرو كره هنايا. ملي وقع ليكيليبر، دونك هاد تي ايكيليبر، حولت نعم سيدي، نجحت انني نحول جوج كرات ونحتفظ بجوج كرات صافي. دونك جوج بقاو عندي في المتفاعلات وجوج تحولوا النواتج. دونك الا بغينا نحسبوا المعامل ديال التفكك، دونك انا راه ديسوسييت، يعني هرست هاد الكواري هادو ما بقاوش ملاصقين ما بيناتهم. دونك في هاد الحاله هادي كنقول ان الفا كتساوي لو نومبر دو مول ديسوسيي à l'équilibre divisé par le nombre de moles initial. دونك الا بغينا نطبقوا هادشي، هذا التعريف هذا على هاد لا رياكسيون ديالنا، دونك الفا شحال من نومبر ديسوسيالي ا ليكيليبر، شحال تفرق، شحال تهرس. دونك تهرسوا، دونك جوج مشاو وجوج بقاو، دونك ça sera 2. دونك جوج هما لي ديسوسياو ديفيزي بار لو نومبر دو مول
توتال اللي هو 4. دونك شنو كنلاحظ؟ 2 على 4 ما هي الا 1 على 2، 1 على 2 ما هي الا 0.5، بمعنى ان البورسونتاج دو ديسوسياسيون est égal à combien? Est égal à 50%. Donc, prenons par exemple l'équilibre suivant. N2 gaz plus 3 H2O gaz qui va me donner 2 NH3 gaz. Alors, à T0, nous avons un nombre de moles N0. Ici, c'est 3 parce que le nombre il dépend du coefficient stoichiométrique, donc ça sera 3N0. Ici, les produits, donc c'est 0. À T équilibre, je dois être à N0. À T, la quantité X, bien sûr, les produits. La même chose pour 3N0. Allez, la quantité 3X. Bien, كل molécule d'H2, pardon, non, j'ai H2O. Chaque molécule de H2 a une quantité X, donc H2 ناقص X, H2 ناقص X, ناقص X, et ناقص 3, moins 3X. Donc ici, le coefficient stoichiométrique est 2, donc il sera 2X. Et voilà. On peut نحسبها en fonction de alpha. Donc on a qui marche la alpha, et il y a x, la quantité transformée à l'équilibre, sur la quantité initiale, x sur n0. Alors x en fonction de, donc x sera égal alpha n0, donc n0 moins alpha n0, 3n0 moins 3 alpha n0, et ici 2n de alpha n0, donc ici c'est n0 facteur de 1 moins alpha. Ici, c'est 3n0 facteur de 1 moins, donc moins alpha, la même chose. Et ici, c'est 2n0 alpha. D'abord, l'aspect thermodynamique. Donc, on va passer vers l'aspect l'étude thermodynamique. Je vais une étude thermodynamique. Donc, غادي ندرسو في الأول ce qu'on appelle l'enthalpie libre اللي كنسميوها بدلتا G. donc شنو سنقصدو بهاد l'enthalpie libre؟ donc في لا thermochimie نعاود نفكر اننا كنا قرينا لو دلتا H، قرينا لو دلتا S، وقرينا لو دلتا جي. بيان سور هادشي الا كنتو قريتوهم ما فيها مشكل، غادي نعاود نشرحهم كاملين بلا ديتاي. شنو تنقصدو بالدلتا اش؟ دلتا اش مثلا فاش كتنوض مع الصباح وكتشعل ديك البوطه سي ان ميلونج اونتر لو بوتان اي لو بروبان. كنعطيو مثال بالبروبان سي 3H8 اون بريزونس دو لوكسيجين اللي كتشعل البريكه، والبوتان كيتوقع عليه عمليه الاحتراق، وعمليه الاحتراق ديما كينتج عليها جوج ديال النواتج اللي هما لو CO2 غاز كيسي سي غاز او سي ان équilibre homogène plus H2O gaz. Donc بقى لي غير équilibrer la réaction. Donc ici 3 carbone, ça sera 3 ici. Donc 3H8, donc 8 hydrogène, donc خصني نضرب هنا في 4. donc غتولي عندي 6 oxygène plus 4 c'est 10. donc غتولي هنا 5 oxygène باش نيكيليبري لا رياكسيون. دونك لا رياكسيون كامله بغيت نوصل لكم منها واحد الحاجه، هو ان هاد العمليات الاحتراق ماشي غير هادو اللي كيكونوا عندنا، ماشي غير لا ماتيير، كتكون عندنا ايضا كتنتج عليها حتى التحرير ديال الطاقه، واحد الدلتا اش، دونك اللي بها كتنوض تسخن ميها مع الصباح باش تعمر براد ديالاتي. دونك هنايا الدلتا اش سي اون انرجي. الانرجي فيها انواع، كاينه الطاقه الضوئيه، الطاقه الحركيه، الطاقه الميكانيكيه ايتترا. دونك الانرجي والطاقه الحراريه هذه سي اون انرجي اللي هي تيرميك، طاقه حراريه. داكوغ، الانرجي تيرميك هي اللي كنسميوها بلا شالور، كيما الانرجي ميكانيك كنسميوها لو ترافاي، الانرجي تيرميك كنسميوها لا شالور. هاد لا شالور هذه كتكون ا بريسيون كونستانت. لورسكو لا بريسيون اي كونستانت، دونك Q lorsque la pression اللي كيكون
الضغط ثابت هي اللي تنسميوها دلتا اش، ايضا كتسمى بكيو بي كما قرينا في لا تhermochimie. دونك شنو هي دلتا اش؟ سي اون شالور échangée avec le milieu extérieur à pression constante. هذه هي دلتا اش. اجينا دابا نشرحوا هاد دلتا اش كتسمى لونتالبي. اجينا دابا نشرحوا لا نوسيون 2 اللي هي لونتروبي. شنو كنقصدوا بلونتروبي؟ لونتروبي هي واحد الحاجه اللي كتحسب لينا il s'agit d'un mesure de désordre، كتحسب لينا الروينه ولا الفوضى. باش نفهموا مزيان اكثر غادي تشد واحد القرعه ديال الثلاجه، القرعه ديال ما عرفتش، القرعه ديال الماء تخرجها من ديرها تجمد. دونك فاش تجمد لك هاد القرعه هادي غادي تعطيك سكون ابل لو اش دوزو سوليد ولا اللي كيتسمى بلا كلاص. دونك اون فوا غادي تخرجها من الثلاجه شنو غيطرى للثلج الجليد؟ غادي ينصهر وغادي تحول لك الاش دوزو ليكيد. دونك الا لاحظتي هنايا معايا في السوليد كانوا الذرات مزاحمين مقاربين منظمين، داكوغ. اون فوا دابت نصهر داك الجليد، شنو كنلاحظ؟ الذرات كيتباعدوا ما بيناتهم وكتولي واحد النوع من الفوضى، بمعنى الماء كيولي كيبدا يلعب في القرعه. باغ كونطخ ايسي هنا كيكون ثابت شاد تقارو رزين. دونك هنا الماء بحال قلتو هنا فين كاينه الفوضى اكثر، في الليكيد ولا في السوليد؟ بيان سور في الليكيد. دونك لو في ليطا ليكيد كيكون فيه الفوضى كثيره. هاد الفوضى هي اللي كنسميوها بديزوردر، العكس ديال لوغدر. هاد القرعه ديال الماء شديناها ودرناها مثلا في كاسرونه وشعلنا العافيه، شنو غيطرى للماء؟ هاد الماء هذا غادي يزيد يترون، داكوغ. دونك غادي فاش يتحول الحاله غادي يبدا يغلي ومن بعد غادي يتبخر. دونك هنا غادي يتحول الغاز. دونك كنلاحظوا ان ما حدي كنمشي من السوليد للغاز شنو تيطرى للديزوردر موليكولير، ديك الفوضى الجزيئيه. الديزوردر كيرتفع، هذا ارتفاع ديال الديزوردر حاولوا لي فيزيسيان يحسبوه وحولوه لدلتا اس. دونك دلتا اس اوغمونت افيك لو ديزوردر موليكولير. دابا جينا لا هاد دلتا اس، دونك ديجا هضرنا على لونتروبي. اجينا لا دلتا جي. شنو هي هاد دلتا جي؟ ولا سكون ابل لونتالبي ليبر. شنو هي هاد لونتالبي ليبر؟ فوالا. دابا جينا نعطيو مثال. اش كتكون عندك ا مع بي، بغيتيهم يتفاعلوا ما بيناتهم ويتحولوا للسي. هاد الحاله البدائيه كتكون فيها واحد الطاقه نسميوها لينيرجي انيسيال، والحاله النهائيه كتكون فيها واحد لينيرجي نسميوها لينيرجي فينال. يعني واحد القانون من قوانين الكون، ما يمكنش جوج ديال الناس يتفاعلوا الا ما كانوش غير مستقرين. اللي كيخلي الجزيئات يتفاعلوا ما بيناتهم هو لا ريشيرش دو لا ستابيليتي. وهادشي علاش الغازات النبيله ولا النادره ما كيتفاعلوش، لانهم ستابل. دونك اللي مستقر ما تيتفاعلش، اللي ما مستقرش تيتفاعل. دونك اوتوماتيكمون السبب اللي خلى هاد الا مع البي يدابزوا بيناتهم ولا يتفاعلوا هو ان الانرجي ديالهم كانت طالعه. ودابزوا علاش؟ باش ولا تفاعلوا باش الانرجي تمينيميزا. دونك ديما كنلاحظوا ان الانرجي ديال الانرجي ديال الرياكتيف خصها تكون صغر من الانرجي ديال البرودوي. مثلا واحد الطالب جاي يقرا عندي وجالس في الطاوله اللورانيه، انا قلت له اجي جلس في الطاوله، اجي جلس حدا صحابك هنايا القدام. دونك ما يمكنش هذا الطالب يسمع اللغط ديالي من غير الا قنعته ان الطاوله القداميه راه غادي تكون فيها الانرجي ديالو منخفضه. صافي، يعني خصني نقنعو بان راه هذا التحول هذا يسبب ما يسمى بالعربيه بالاستقرار. والاستقرار كنسميوها بلا ستابيليتي. وشنو هو الاستقرار؟ لا ستابيليتي هي لا ديمينيسيون دو لينيرجي. قداش ما بردات لك الطاقه، قداش ما بردوا اعصابك، قداش ما كتكون مستقر. دونك شنو العلاقه ديال هادشي كامل بالدلتا جي؟ دونك في نيمبورط كيل رياكسيون شيميك اسيدي كنجي كنحسب جي ديال لي رياكتيف، سا مارش. دونك جي كنحسب الانرجي ديال لي رياكتيف نسميها جي ار ولا جي رياكت، وكنحسب جي ديال لي برودوي نسميها جي برود. الوغ خصني ضروري هذا سي ان لوا في لا ناتور باش يوقع، باش تكون لا رياكسيون بوسيبل اوبليغاتوارمون خصني الطاقه النهائيه
تكون أصغر من الطاقة البدئية. والطاقة النهائية أصغر من الطاقة البدئية ما عندها إلا معنى واحد، وهو أن الدلتا جي خصها تكون نيجاتيف. علاش نيجاتيف؟ لأن دلتا جي شنو هي الجي ديال لي برودوي، يعني الجي ديال ليطا فينال ناقص الجي ديال ليطا انيسيال. دونك نردو الجي ديال لي برودوي نردو الجي رياكتيف للجهات تعطينا أصغر من صفر. دونك فاش كتكون دلتا جي توجور صغر من صفر كنقولو أن لا رياكسيون اي بوسيبل. الوغ اتفقنا على أنه السيستم باش يتحول من ليطا انيسيال ليطا فينال ضروري خص تكون الجي، يعني الانرجي ديال ليطا انيسيال خصها تكون كبر من الجي ديال الانرجي ديال ليطا فينال. هادشي كينتج عليه ان الجي ديال ليطا فينال ناقص الجي ديال ليطا انيسيال كتكون صغر من زيرو. هادشي هو اللي كنسميوه بدلتا جي انفيريور à 0. Donc ملي كتكون دلتا جي inférieur à 0 كنقولوا ان لا رياكسيون لا ترانسفورماسيون اي بوسيبل. ça marche. donc هنا كنقولوا ان لا ترانسفورماسيون اي réversible irréversible هي مشيه بلا رجعه. داكوغ، بمعنى ان الا ملي كتمشي لبي ما كتعاودش ترجع للأ صافي. دونك دلتا جي انفيريور ا زيرو راه بحال دلتا د الباك. دلتا تساوي صفر المعادلة تقبل حلا، أصغر من صفر لا تقبل حلا في ار، أكبر من صفر تقبل حلين. هادشي اللي كان نفس الشي درنا عاوتاني لدلتا جي. دلتا جي أصغر من صفر كنقولو أن لا ترانسفورماسيون اي ريفيرسيبل بيان سور راها بوسيبل. ماذا لو دابا اجينا باش نزيدو نفهمو مزيان شنو هي هاد الانرجي ليبر؟ لنفرض واحد السيد كان جالس هنايا مثلا، جالس في المغرب او ماروك ولا لا حسن نقولو في يوزا في ميريكان. هاد السيد سيدي بغينا نقنعوه يرجع للمغرب سامارش. دونك هو في ميريكان وبغينا نقنعوه يرجع للمغرب. بيان سور ملي كان في المغرب الاعصاب ديالو كيفاش كانوا طالعين، معصب مقلق كاعي ساخط على الوضعيه. ملي مشى لميريكان شنو طرا؟ تكالما وعصابو بردو. بمعنى انه في ميريكان كان ستابل وفي المغرب كان انستابل. اش تقول لهاد السيد هذا رجع للمغرب؟ هادي يقول لك لا سيدي امبوسيبل، هو اصلا راه شعل ملي وصل لميريكان حرق الباسبور ما يعاودش يرجع لمروكو. سا مارش. دونك كنقولوا ان هاد لا رياكسيون هادي ايت امبوسيبل. علاش امبوسيبل؟ لان السيده صاحبي كانت عنده جي انيسيال، جي انيسيال في يوزا عنده طاقه هابطه، وفي المغرب عنده طالعه. سا مارش معصب. دونك دلتا جي هي جي فينال موان جي انيسيال. وبما انه جي ديال المغرب يعني جي فينال كبر من جي ديال انيسيال ديال الميريكان، فهذا كيعني ان جي فينال موان جي انيسيال سوبيريور ا زيرو. وبما ان هذه سوبيريور ا زيرو فان دلتا جي سوبيريور ا زيرو. بما ان دلتا جي فوزي فان لا ترانسفورماسيون ما يمكنش انا صاحبي نرجع للمغرب. ترانسفورماسيون ايت امبوسيبل. داكوغ. بقات لنا سيدي نفرض السيد كان في فيوزا وبغينا نقنعوه يمشي لنا للسويد. مرحبا سيدي نمشيو للسويد. علاش ما نمشيوش للسويد؟ شويه عاوتاني السويد تبان له يرجع في ميريكان، نرجعوها سيدي لميريكان. دونك في هذه الحاله هذه كنلاحظوا ان الجي انيسيال كتساوي الجي فينال، يعني عصابو باردين لا في السويد ولا في ميريكان. دونك جي انيسيال كتساوي جي فينال، سولا في دير كو دلتا جي شحال كتساوي؟ زيرو. وفاش كتكون دلتا جي كتساوي زيرو كنسميوها تفاعل قابل للعكس، يعني مشيا برجع، غادي يمشي وغادي يعاود يرجع. دونك سي اون ترانسفورماسيون اللي هي ريفيرسيبل قابلة للعكس. اوكي مان. ندوزو دابا
la variation d'enthalpie libre lors d'une réaction chimique. Donc, variation de delta G lors d'une réaction chimique. Donc أول حاجة خصني نكون عارف أن l'enthalpie de formation بحال مثلا O2 N2 Cl2 H2 etc. l'enthalpie delta G de formation ديالهم توجور كتساوي ليا شحال؟ كتساوي 0. مي قبل من هادشي اجينا نشوفوا العلاقه دابا من بعد ما عرفنا شنو هي دلتا اش دونك اتوم مازال ما نوصلوش لهادي. من بعد ما عرفنا شنو هي دلتا اش ودلتا جي ودلتا اس اجي نشوفوا العلاقه ما بيناتهم. العلاقه ديجا كنا قريناها في لا تيرموشيمي جي ايت ايكال اش موان تي اس. وشنو هي اش؟ دونك اش ما هي الا U plus PV moins TS. Ça marche. Alors, إلا دخلنا لا ديريفي هنايا دونك كتولي لنا دي جي كتساوي دي اش موان دونك هادو بجوجهم دي فاريابل دونك دي تي اس دونك دي تي اس موان اس دي تي. شنو هاد البلان هذا؟ جي نشرحو شويه في الماط. فاش كتكون عندك جي ال اكس واحد لو برودوي ديال جوج ديال لي فونكسيون بغينا نديرو لهم لا ديريفي. شنو كيساوي لا ديريفي؟ هو جي بريم الاكس اف الاكس دونك بلس دونك جي بريم الاكس اف الاكس بلس جي الاكس اف بريم لو اكس. دونك هذا هو لا ديريفي. الوغ دي جي كتساوي لنا دي اش. شكون هي جي؟ شنو هي جي الاكس؟ هي لا تمبيراتور، هي التمبيراتور، و اف الاكس هي لونتروبي. دونك تو سامبلومون ملي غادي نبغي ندخل تي ولا بغيت ندير اشتقاق لتي اس بريم هي تي بريم اس بلس تي اس prime, ça marche. Donc c'est pour cette raison لقينا هاد TTS مرة كنديرو الاشتقاق لونتروبي ومرة كنديرو الاشتقاق لا température. Donc هادي هي la relation qui existe entre le delta G et le delta H. Donc نعاودو نزيدو نديفلوبيو. دونك فينالمون غادي نلقاو عندنا دي جي تساوي دي يو ندخلو لا ديريفي على يو اللي هي l'énergie interne plus PDV plus VTP, la même chose عاوتاني عندي جوج ديال لي فاريابل لو فوليوم مع لا بريسيون موان تي تي اس موان اس دي تي. فوالا دونك